هاد الايامات راح تشوفوني غير مشتريات تاع bébé، مشتريات ليا. الله غالب، هذا واش راني ندير الايامات، واش راح نبارطاجي معكم واش راني ندير، واش راني نشري، واش راني نوجد، c'est tout. donc انا وجدت الروبه تاعي اللي نلبسها. خرجنا انا وخليل وماما، رحنا شرينا واش كان خاص le bébé. d'ailleurs دوك شرينا لكم مشتريات. كاين هاد le magasin عجبني، جاي في شراقه ولا ما على بالي واسمو، vraiment عنده من كلش. donc شريت كامل واش كان خاص، à part cosmétique ما كانش عنده vraiment le choix، وما حبيتش نقعد نبدل magasin magasin، نشري produit produit، شغل حبيت ندخل magasin نشري كلش على ضربه. donc ديت كامل واش كان خاصني، à part cosmétique مازال ما شريتلوش. دوك نوريكم كامل واش ديت. كيما شفتوا les filles، قبيلة خرجنا رحنا شرينا كامل واش خاص، à part مازال ال cosmétique تاع ال bébé، parce que ال magasin اللي رحنا له y avait pas un grand choix في les produits، ما كانوش كامل disponibles. ما حبيتش نشري حاجة وحاجه خاصه، حبيت ندخل magasin نشري كلش. كيما اليوم شريت كلش واش كان خاص، côté couverture، biberon، thermo، كلش كلش. mais كي شفت cosmétique ناقص، تما حبيت نروح magasin spécial تاني نشري كلش على ضربه ونخرج، ما نقعدش من حانوت لحانوت. غير دخلت مع هاد السخانه دوشت directement. شعري d'ailleurs مازالو يقطر، نشطو دوكا، نشفتو à peine بال serviette ومن بعد نخليه ينشف وحدو. ومبروك على كامل اللي جابوا ال bac، vraiment تستاهلوا، فرحه وحدها ما تتعوضش، vraiment انا وحده جزت عليها. et واللي ما جابوهش، c'est pas la fin du monde، ان شاء الله العام الجاي تعاودوه وتجيبوه avec mention ان شاء الله، pourquoi pas. دوكا راح نوري لكم واش شريت. sinon par rapport البارح كي وريت لكم la valise de maternité وكامل، كاين catégorie bien sûr اللي قالوا لي زدتي عليها وديتي بزاف، ما راكيش رايحة تقعدي في اوتيل وكامل. و la majorité تاني كاين بزاف قالوا لي دينا اكثر منك و شغل تحمسنا، surtout le premier bébé وكامل. après ما لبسنا والو، يا ربي حاجة ولا زوج وقعدوا كلش هكاك. معليش، je préfère ندي معايا بزيادة وندي كامل واش راني حابة que ما نديش ونقعد نقول علاه ما جبتش وعلاش منا. donc voilà، c'est pour ça حبيت برك نريبوندي على هاد le petit point، parce que كاين بزاف تاني قالوا لي، قلت لكم زدتي عليها. انا je trouve pas que زدت عليها، برك زدت ديت برك les tenues بزياده، هذا ما كان، que ce soit ال bébé ولا ليا. sinon ما ديتش عفسه زدت عليها. المهم، premier ديت هدايا la couverture. هذه la couverture بزاف بزاف شابه، je sais pas est-ce que يتبان لكم. Pour la première fois نشري عفسه bleu، bon جاي bleu ciel clair بال gris هكا، بزاف بزاف شابه تاع la marque ناف ناف. la qualité تاعها بزاف بزاف عجبتني. voilà كيفاش جاية، qualité تاعها بزاف حنينه، كيفاش تجي لداخل، vraiment جاية حنينه. ديت، bon حنخلط لكم، ماشي زعما بالترتيب، حنوريكم واش على يدي نوريكم. شريت هادو هما les deux biberons تاع la marque Avent، c'est la meilleure marque في les biberons. شريت في الصغير كي يكون nouveau-né et tout، وفي الكبير كي يبدا يكبر شويه، parce que كي يكون صغير généralement ما يديش vraiment quantité، تما لازم un biberon يكون صغير. après نلقاه plus tard للماء، les tisanes et tout. donc ديك الكبير والصغير اللي مخدومين بالزجاج. كاين هذه السريبته صغيرة هكا، bon هذه كبيرة شويه، وهاي ليك الصغيره. donc voilà، شريتهم كيف كيف، même modèle، وحده كبيرة وحده صغيره، ثاني bleu ciel. قلت مسكين ما ديتلوش كاع ça تدل انه ذكر، ديت غير البيج والعفايس. donc قلت معليش ندي une petite touche تاع ال bleu. les gants ديت وحده ال bébé وزوج ليا la clinique هكا باش نطرف روحي وكامل. والبارح donc كي هضرنا على les gants، نتوما فكرتوني، قلتوا لي ما درتيش gants باش طرفي روحك et tout، فكرتوني، يعطيكم الصحه. ديت تاني في la trousse، يعطيكم الصحه، vraiment كاني partager معكم كنت تفكروني بزاف حاجات. ما درتش تاني gel douche باش نغسل به نطرف روحي، و brume pour le corps. d'ailleurs راني نستعمل هاد اليامات، نوريكم هادوما le duo parfait تاع la marque Garance Mignon، que ça soit la brume ولا gel douche. Gel douche ما بقاليش كاع منه، هذا نستعملو، c'est ma senteur préférée من les senteurs كامل اللي عندهم. هدايا Radiance اللي مخدوم ب les notes تاع tubérose et lait de coco. ريحته ما نحكيلكمش كيفاش salle de bain ولحمكم والدنيا كاع تولي تعبق comme pas possible، شدو très très bien. انا هادوما اللي راح نديهم معايا في la valise. d'ailleurs قلت لكم امبارح نسيت، donc راح نزيدهم في la sacoche، la brume و ال gel douche، ونزيد un gant هكا باش نطرف روحي قلت لكم ونقعد نريح propre fraîche، هكا. رايح انثويه كيما يقولوا. En plus rose، كلش thème rose راني حندير انايا، on dirait حنجيب طفله. كي جا ال sujet تاع les gants وهضرت لكم على هادوما، قلت والله غير je partage معاكم les produits اللي راني نستعملهم en ce moment. Donc هادوما، بصح قبل ما نديهم نغسلهم تاني. واش شريت كامل يتغسل bien sûr، يتحدد ويتخبى، يتطوى. نكملوا في المشتريات. هاد la tenue ما نوريها لكمش، نوريها لكم بالمقلوب. هادي la tenue de sortie اللي grave grave عجبتني، parce que كنت ما شريتلوش une tenue de sortie. هادي اللي حنخرجها بها، نخليها العفسة تاع اللي يديروها للسره، alors que شريت، وريت لكم هذيك جاية بيضة simple تاع normal، mais هادي عجبتني parce que جاية en tissu كامل و même اللي تغلق شغل bien. ما باليش، حسيتها de très bonne qualité على الاخرى. وباش نبدل بيناتهم، هادوما les brassières. مع الاول ما فهمتش انايا، parce que نهار رحت la clinique صورت واش لازم نجيب معايا et tout، قريت les brassières mais بصح ما فهمتش، قلت c'est quoi هادوما les brassières؟ اليوم كي رحنا للحانوت فهمنا ورانا هذا هما les brassières اللي يلبسهم ال bébé كي يزيد. ديت منهم زوج، قلت on sait jamais يتوسخوا، ما باليش انا شحال واش شحال لازم ولا je sais pas، جايين كيكونين. Donc ديت deux هادو، je pense غير كي يزيدوا ال bébé يلبسوهم لهم، بعد يترماو، ما راحش يبقى. ولا هذه هي القماطه moderne، ماشي هذيك تاع بكري اللي نلويوهم. يدخل directement le bébé هنايا للداخل، ما يبان والو، شغل ما يخرج ولا رجليه لا والو، و يتزير le bébé ب scratch. هاوليك scratch هنايا، donc يتربط على حساب ال bébé la taille ديالو وتجيه القماطه. انا في la couleur هذه grise عجبتني. La brosse هذه اللي تغسلي biberon bien من الداخل وكامل، ديت هذه la marque Chicco. يعني هادوما les marques باينين تاع les bébés المعروفين الملاح sur le marché. هاد la parure de drap تاني مانيش حابة نحلها باش ما نفسدهاش et tout. جاية فيها une touche bleu bleu، جاية coffret هكا، بزاف la qualité تاعها شابه. Parure de drap ديت لو زوج pour le début، من بعد نزيد نشوف نشري، parce que هادوما اللي عجبوني الفوش عنده كامل هذاك le magasin. هذه فيها 3 pièces، فيها مخده، drap، je sais pas، جاية بيج هذه، je sais pas exactement واش فيها، mais عبالي فيها 3 pièces و qualité تاعهم بزاف بزاف شابه. وشوفوا لي تاني هاد le pack تاع la brosse، هذه اللي تجي حنينه وهذه peigne à queue ولا je sais pas اسمها، تاع pour bébé. عجبتني هذه، c'est la très bonne qualité، هذه c'est la meilleure marque قال لي، ومخدومه بال bambou. Donc voilà كيفاش تجي، عجبتني بزاف. الثاني هادوما les cotons الكبار pour bébé. خرجت لي فيديو في تيك توك، تقدروا يعني au lieu ما تمسحوا بال lingette ديروا واحد le produit لازم نحوس عليه هذاك تمسحوا به، ولا كي تمسحوا ال bébé ولا sa toilette هكا. Donc ديت un paquet. ديت ثاني هديه mouche-nez pour bébé، قال لي c'est la meilleure. En plus شوفوا لي فيهم des brosses باش يتنيطوايو من الداخل très très bien. Généralement الاخرين ما فيهمش les brosses، تغسليهم à peine، ما يتحكوش bien من الداخل، ما فيهمش les brosses. Donc عجبتني هديه كي فيها les deux brosses باش يتنيطوايو très très bien. ديت ثاني une sucette هكا، ديت وحده، مانيش حابة نولفلو ان شاء الله la sucette، mais ديتها on sait jamais. ثاني thermomètre pour le début، لازم نقيسولو الحمى، que ce soit بعد الشر نسحقوها، ال bébé يسحق thermomètre وال mouche-nez، هادوما essentiels في المشتريات تاع ال bébé. شريت له paquet تاع واسمو coton-tige spécial bébé. تانيس ما باليش est-ce que تاع السرة ولا هذه ماما رفدتها، نسيت وشنو، est-ce que السرة ولا يقمطوا بها، والله ما على بالي. Paquet de lingettes وهذا مكان normalement باش دوريت لكم. لا لا لا، نسيت، شريت un thermo هكا باش نحطو قدامي نسخن الماء و ما بقاتش غير نديبلاسي في الليل كي نديرو biberon. Voilà هادو هما المشتريات، هادو ما كامل تقاموا 3 ملايين و400. Donc voilà، انا عجبني هاد ال magasin. Normalement c'est bon، ما راحش نزيد نعاود نولي عنده، normalement شريت كلش. Non، normalement c'est bon، قعدوا لي غير ال cosmétique وبليغه ليا، مازال ما شريت بليغه. هذه هي وهذا هو، يعني ما بقاش قد اللي فات. راني نبارطاجي معكم هكا باش même نتوما تمدوا لي des idées. Vraiment راكم تعاونوني بزاف في les messages، que ce soit ب l'expérience ديالكم ولا les conseils ولا واش ديري واش ما ديريش. راني نقرا كامل les messages ديالكم، يعطيكم الصحه.